السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم اخ ديالكم مغربي. غادي ندير هذا الفيديو هادي لحقاش وادي واحد 3 ايام ولا 4 ايام شفت واحد la vidéo في المغرب في يوتيوب ولا مع شي واحد وراها لي ولا شي حاجه، هو يبان لي اخوتي بان السي بن كيران الوزير قالوا لي رئيس الحكومة عندكم دابا في المغرب، وعجبني الحال. عرفتي شنو موقفينو وكيقولوا له ارحال والمسخوط وسير بحالك، وكيخسروا له الهضرة وكيقولوا له ماشي ديالك وانت يا الشفار، وبلوكينو ما كيبوجيش وما معاه لا garde corps، هادشي معاه شي ناس وين ماشي شي garde corps عاد عاوتاني غير شي صحابو مسكين كان غادي بيهم يتقهواو وخرجوا فيه، ما عليناش. وما كاين لا عسكر لا بوليس لا حتى شي واحد. وانا نقول ويلي اخوتي واش المغرب هذا؟ لا زعما ماشي تاخذوهاش مني قلد الصواب، لحقاش انا كنعرف انا واحد المغرب كان واحد السيد ما رئيس حكومة ما والو، attention ما كان عندنا لا حنا ما كناش كنعرفوا واش كيدير كاع. المهم كانوا كيقولوا لنا في التلفازه مرة ومرة الداخلية، كنعرفوه وزير الداخلية، واني غير كنعرفو ما خصكش تقول له علاش كدير، هو راه العام كيدير كلشي تما. حنا قالوا لنا الداخلية قلنا لهم سمعنا واطعنا. هذا السيد قلنا لكم راه ماشي رئيس حكومة، غير المهم وزير الداخلية، ما نقول لكمش سميتو لحقاش انا مازال كنخاف خوتي، ما عليناش. هذا السيد هذا وزير الداخلية كان عنده كلشي فيه الداخلية، كنتي كتهضر كيدير لك داخلية للحبس وما كايناش خارجية، كانت داخلية والله يعاون. كتمشي للسبيطار كان حتى هو تما كنلقاو الناس كانت داخلية على شي حبوبه ولا الدرسه ولا شنافه هكا، ما كتوليش خارجية، كيقول لك مات مسكين الله يرحمه ما عرفناش. وما خص تمشي تهضر تقول يا كلاب الله من هذا الله من هذا منكر. كنا كان داخلية عليها الحبس ما كتوليش، تولي تخرج غير على الله من هذا منكر، ما عليناش. وهذا السيد كان كلشي فيه داخلية، قلنا السبيطار داخلية ما خارجياش، الحبس داخلية ما خارجياش. كان مرة كيقول لهم هذا الشعب غادي نعيق عليه بزاف، غاي شي نهار غيدور فيا ديروا لهم شي شوية خارجية، شي فين غادي نديروا لهم خارجية؟ قال لهم ديروهم في المدرسة، في المدرسة خارجية. كنت كتما كيجي الاستاذ خرج عليا خارجية، المهم ما كايناش داخلية تما ما خصوش تبقى داخلية، ما عليناش. هاد السيد هذا كنت انا على ما عاودوا لي عاوتاني، كانوا الناس الكبار، كان الناس كيحلموا بان بحال دابا كيحلم في الحلمة ديالو كيحلم الله من هذا منكر، كيحلم هاد الطريق ما مصاوباش. المهم كيطفج كينوض انسان من من الحلامه، شدوا معايا الله يرحم الوالدين، يعني غير كيحلم كيجيو كيدقوا عليه في الصباح السلام عليكم زيد معانا ياك لاباس، كيقولوا له انت في الحلامه حلمتي الله من هذا منكر وباغي التغيير، كيقول لهم والله ما درتها بالعاني راك عارف حلامه. كيقولوا كيفاش حلامه؟ يا الله خصك تولي تحلم داك الشيء انت مرسمو وداك الشيء مقادو. حنا كانوا كنمشيو للداخليه غير على النية، كتنوي تقول شي حاجة كتنوي. المهم نتوما دابا في المغرب وليتو كتقولوا له كلشي، كتقولوا له مسخوط ويرحال. واخوتي شنقول لكم، profitez زعما راكم وصلتوا لواحد المستوى لا بأس به. كتقولوا حنايا راه ما عشناش في هذا المغرب اللي عشتوا فيه نتوما، اذا حافظوا عليه، حافظوا عليه بزاف. راه خوتي سعداتكم، يلا شوف مني قلت لكم سعداتكم، خرجوا وسيروا بوسوا الراس عبد الاله بن كيران نقولوا لهم مسامحة قبل ما يرجعوا لكم هذوك اللي كنا غير كنويو معاهم. الله يرحم لكم الوالدين. يلا السلام عليكم.